اول حاجة غادي نبدا بها la vidéo هي كيفاش دزت من 43 كيلو ل 60 كيلو، واليوم غنعاود لكم القصة ديالي. وبغيت نقول لك الا انت كنتي كتعاني من مشكل ديال النحافه وطحتي في هاد la vidéo، ربي راه حطك في la vidéo الصحيحة، لانه لقيتي حطك بين ايدين واحد البنت اللي عندها la solution ديالك واللي لقات la solution لراسها، حيت انا كنت كنعاني من هذا المشكل وانا عارفه باش كتحسي نتيا وعارفه الاحساس ديالك، حتى انا دزت من هذا الشيء. بسم الله. سلام. It's been a long time without you my friend. والله ما عندي الوجه باش نشوف فيكم ولا باش نهضر معاكم. نشرح لكم علاش غبرت. صراحة ما عندي ما نشرح لكم، غبرت عليكم. المهم هاد la vidéo قررت نديرها حيت je sais que بزاف ديال البنات كيدوزو من بحال هاد la période اللي كنت انا دزت منها، وبزاف ديال البنات طلبوا مني باش انه نعاود لهم على l'expérience personnelle ديالي انا مع les produits ديال زيادة الوزن. donc في هاد la vidéo غادي نعاود لكم ب les détails على الوزن وعلى كيفاش استعملتهم، كيفاش انا اصلا قررت انني نزيد في le poids. بغيت هاد la vidéo تجي spontanée، بغيت ننسى بانه كاينه كاميرا قدامي، حيت une fois كتحط الكاميرا راه كتحسي بالكاميرا كاينه قدامك، فهمتي؟ mais انا بغيت نحس باللي ما كايناش كاميرا قدامي، وباللي هادي صاحبتي كنعاود لها على القصة ديالي، ولا اختي كنعاود لها على القصة ديالي، اختي déjà عارفه القصة ديالي، donc هذه صاحبتي كنعاود لها على القصة ديالي مع الوزن. صافي دابا presque 4 سنين باش درت لكم اخر فيديو على le poids. اي صراحة تبدلوا بزاف ديال الحوايج، كلشي تبدل للاحسن بطبيعة الحال. so الى اول مرة غادي طيحي في هاد la vidéo غادي تشوفيني، مرحبا بك في la chaîne ديالي اللي كنبوستي فيها مرة في العام، mais ماشي مشكل، المهم لا ان شاء الله غادي نبداو نبوستيو. مرحبا بك في la chaîne ديالي، انا اميمة، وهذا le compte انستغرام ديالي، هذا le compte انستغرام ديال la marque. لا بلاتي نقصت، هذا le compte انستغرام ديالي، وعندي marque ديالي compléments alimentaires، هذا هو le compte انستغرام ديال la marque. اصلا انا la marque ديالي بديتها ب l'expérience ديالي مع le poids. غنشرح لكم شنو les compléments alimentaires اللي كاينين، كيفاش تستعملوهم، شنو تقدروا تاخذوا معاهم، وكيفاش توصلوا le résultat اللي بغيتوه. كيف ما déjà شفتوا في الاول ديال la vidéo، انا كنت واحد البنت ضعيفة، حياتي كاملة كنت بنت ضعيفة رقيقه، ما كنفوتش 45 كيلو، هادشي maximum كنوصل ل 45 كيلو، كانت فيا 43 كيلو. تخيلوا انا الكبيرة في خواتاتي، وكنا فاش كنمشيو نوزنوا فوق الميزان كنت انا دائما اللي كيكون le poids ديالي قل منهم كاملين. هو بيني وبينكم هذيك الساعة بيني وبين راسي كان يقدر كيديرونجيني هادشي شوية، like كنشوف انه مثلا كنقول علاش انا ما كنتزادش في le poids، علاش انا هكا، حيت انا كنت من ديما كنت بنت ضعيفة ما كنتزادش في le poids. بالنسبة لي ديك الساعة كنت كنظن انني impossible نتزاد في le poids وما كايناش شي حاجة اللي غادي تزيدني في le poids. صافي تقبلت راسي انني انا هكاك وصافي. كانوا كيوصلوني دوك les remarques ديال واش ما كتاكليش، وهادشي من l'entourage ديالي، même في l'entourage ديالي كانوا كيوصلوني دوك les remarques ديال مالكي ضعيفة، مالكي هكا، واش ما كتاكليش، واش هادي واش هادي. بيني وبينكم صراحة ما كانش هذاك الشيء كيأثر فيا ديك الدرجة. انا بيني وبين راسي كنت باغا نزاد في le poids bien sûr، mais الهضرة ديال الناس، وهادشي اللي بغيت نقول لكم في هاد la vidéo ديما كنقولها لكم، اول حاجة قبل ما نهضر على اي produit ولا على اي حاجة، هي انه نتوما كبنات خصكم تقبلوا راسكم كيف ما نتوما. كنتي ضعيفة، كنتي غليظة، كنتي ما نعرف كاع كيفاش دايرة، تقبلي le corps ديالك كيف ما انت وما تسوقيش الهضرة ديال الناس. انا صراحة انا ديك الساعة في ديك la période فاش كانت فيا 43 كيلو هكا كنت، واخا كانوا كيهضروا الناس وكل شيء انا ما كنتش كنتسوق الهضرة ديال الناس صراحة. وكان انا ديك الساعة في ذاك الوقت كان عاجبني راسي، زعما كنلبس اللي بغيت، كندير اللي بغيت، mais بيني وبين راسي كنت باغا نزيد في le poids pour moi. وهادشي بغيت نقول لكم، الا بغيتو تبدلوا شي حاجة في حياتكم، soit le poids soit اي حاجة اخرى، ما يكونش l'objectif ديالكم هو انكم ترضيو الناس، mais هو انكم ترضيو راسكم، تحسوا براسكم تايقين في راسكم اكثر. الى مثلا pour le poids، الى لبستي شي حاجة تجي معاك et cetera، ماشي انك ترضي الناس، لانه الناس ما عمرك غادي ترضيهم. كيف ما بغيتي تكوني الناس غيهضروا. donc ما عمرك يكون l'objectif ديالك هو انك ترضي الناس. الا رجعتوا les vidéos YouTube ديالي اللي يا ربي نكون مخلياهم. fais dodo, Christian. Good. Wait. يا لحظة ما بيناش. تشوفوا la différence بانه انا كنت بنت ضعيفه. ما بين 2020 و 2020 2021 عملت le produit في الصيف ديال 2000 مورا كورونا 2020 pendant 3 mois تل قبل من 2021. انا كنت ديك الساعات كنت تزاديت في le poids. صافي، الحاجة صراحة اللي خلاتني انني نبغي نزيد في الوزن هي مورا كورونا. مورا كورونا ديك الساعة كان كلشي جلس في الدار، وفاش جلسوا الناس في الدار كان كلشي قدر انه يزيد في le poids. وانا بالنسبة لي، شوفوا، انا غادي ندوي على واحد le point في الاخر ديال la vidéo. المهم انا راه كنقز من sujet ل sujet. قلت لكم ديك الساعة بالنسبة لي انايا فاش كانت سالات كورونا وكنت كنبدا نتلاقى مع صحاباتي وهذا كلشي، البنات اللي كانوا ضعافات كانوا بداو كيتزادوا في le poids وانا ما تزاديتش في le poids. تما فين قلت وميما صافي خاصني نزاد في le poids. ما صافي، تخيلوا معايا وصلت لواحد الدرجه، انا كنت حياتي كاملة tranquille مع le poids ديالي، عادي، ما عنديش مشكل انني نكون ضعيفه. mais ملي كانت سالات كورونا قلت اميمة صافي خصني نزيد في le poids، خاص شي حاجة تبدل، خاصني نوصل le poids اللي بغيت. والحمد لله فاش قررت انني نزيد في le poids هي فاش استعملت le produit ديالي ديال زيادة الوزن ووصلت به ل 60 كيلو. انا déjà غادي نخلي لكم des avant après باش تشوفوهم. Une fois وصلت لهذاك le poids اللي بغيت، صافي حبست، تبعتو pendant 3 mois، وصلت le poids اللي بغيت وحبست. Après هذوك الناس اللي كانوا كيشوفوني وكيقولوا لي مالكي ما كتاكليش، مالكي ما ناني نانا، كلشي بداو كيلاحظوا انني تزاديت في الوزن، كلشي بدا كيسولني شنو كديري، شنو هادي. الناس اللي كانوا في l'entourage ديالي قررت انني نشارك معاهم le produit وبان لي بانه عطى des résultats زوينين. صافي تماك فين كان عندي، je pense كانت عندي واحد 20,000 انستغرام، 30,000 وقيله، ما عقلاش شحال، mais المهم كان عندي غير شوية ديال les abonnés. كانوا بنات كيسولوني اميمه، حيت هما كانوا عندي شايفيني، يعني après 3 ما بان لهم واحد الفرق كبير في le corps ديالي، بداو كيسولوني اشنو درتي، اشنو درتي، اشنو درتي. تما فين قررت، قلت اميمة انت عندك واحد ال secret في ايديك اللي بزاف ديال البنات محتاجينه، بزاف ديال البنات حتى هما، حيت انا كنحس بكم وانا عارفه هذيك l'expérience مناش كدوزو، وعارفه هذوك les sentiments ديال انك باغا تزادي في le poids. مثلا كتشوفي شي وحده هكا عندها زايدة في le poids، كتقدري تبقاي تقارني راسك بها، وعارفه بانه انا نقدر نعاونهم. تما فين j'ai créé واحد le groupe واتساب، درتو لكم، لونسيتو لكم ديك الساعات في انستغرام ودخلتو ليه، وتما فين j'ai partagé le produit pour la première fois وكلشي كان satisfait. تما انا كنت hyper فرحانه. وبعدا بغيت نقول واحد الحاجة لهادوك البنات اللي كانوا عندي، عرفتو vraiment، oh my God، جاني الدموع. عرفتو فاش كنشوف شي وحده كتبكي في كاميرا كيجيو الدموع، كتجيني في شي شكل. Okay، ما غاديش نبكيو، no. صافي، واحد الحاجة اللي بغيت نقولها لهادوك البنات الاولين اللي كانوا عندي في انستغرام واللي vraiment ما كانوا شافوا ديك الساعة لا feedback لا حتى شي حاجه، وتاقوا في les produits ديالي وجربوهم، حيت بفضلكم نتوما صوابيل دابا واصله لهادشي اللي واصله ليه، وبفضلكم نتوما انا دابا كندوي معاكم وكنعاود لكم على l'expérience ديالي، حيت هما ما كانوا شافوا لا feedback لا حتى شي حاجة ديال les clientes القدام، وتاقوا فيا وجربوا les produits، وانا كنت عند حسن الظن ديالهم، وانا دائما غنبقى عند حسن الظن ديالكم. هي بدات la marque كتكبر، بداو بزاف ديال الناس، تلونسيت، وكاع البنات اللي كانوا كيجربوا كانوا كيكونوا satisfaites من le résultat، و vraiment دار ضجه هذاك le produit. و déjà راه حاطه لكم في الانستغرام بزاف ديال les stories à la une فيهم غير les avis ديال les clientes. Donc انا تماك قررت، قلت دازت واحد la période bien sûr، تقريبا واحد عام ونص، من تما بدات كتجيني الفكره: اميمة انت عندك واحد le produit très efficace، ما وهو la solution ديال واحد المشكل اللي vraiment بزاف ديال البنات كيعانيو منه، واللي كيبدل لك حياتك، لانه انا عارفه le poids كيبدل لك حياتك، ماشي غير physiquement mais حياتك كاملة كتبدل، حيت انا حياتي كاملة تبدلات ليا ملي تزاديت في le poids. Donc واخا ما بغيتش نقول هذا الشيء حيت ما بغيتكمش واخا هكاك تكونوا. واخدين le poids كانه كيبدل، كانه معيار لشي حاجة ولا لانكم تكونوا مرتاحين في حياتكم، فهمتوا؟ mais voilà، المهم انا كنعاود على راسي وقلت لكم هاد la vidéo غتكون spontanée، donc كنقول داكشي اللي في قلبي كنقول لكم دابا نتوما، that's it. عندك marque اللي la réputation ديالها vraiment زوينة وعندك des produits اللي très efficaces وتقدري تعاوني البنات كاملين partout في العالم. فكان الحلم ديالي هو انني تولي Soibel internationale، واليوم انا قدامكم و vraiment طايره بالفرحه حيت باغا نقول لكم باللي حققت الحلم ديالي و Soibel ولات internationale. هادشي دا ليا تقريبا عامين ونص. اليوم غادي نوريكم la dernière version من le produit ديال la prise du poids واللي هو Glow Mask. Oh my God، عرفتو في هاد اللحظة vraiment جاوني كاع les sentiments وكاع داكشي اللي داز عليا في هاد la période. عرفتو رجعت السيناريو ديال les années اللي دازو باش قدرت نوصل لهاد المرحلة اللي انا دابا واصله ليها. الحمد لله، vraiment هادشي اللي غادي نقول الحمد لله وشكرا لكاع البنات اللي تاقوا فيا النهار الاول. هضرتي يا ربي خص تمشي مني بكيه، علاش كتبكي؟ ما توقعتش هاد la vidéo غتاثر فيا لهاد الدرجة. les produits اللي كاينين دابا هما هادو، Glow Mask et Glow Rise. انا غنقول لكم كل واحد لاش كيصلح. Glow Mask اللي هو la version جديدة ديال le produit اللي كان ديال la prise du poids واللي سميناه Glow Mask، اللي فيه نفس les ingrédients اللي كانوا في le produit اللي قبل، mais فيه des ingrédients كثر، وهذه boîte كثر كبر من la boîte اللي كانت. هذه كتبقى عندكم شهر، الاخرى كانت كتبقى عندكم 3 semaines باش يعطيو des résultats احسن وفي période قل. déjà غتدخلوا الانستغرام ديالي ولا غادي تشوفوا البنات اللي déjà استعملوا. نتوما بشوية عليكم، دخلوا قراو قلبوا سولوا. bien sûr شي حاجة كتاكلوها وغتدخلوها le corps ديالكم خصكم ضروري تقلبوا قبل، حيت انا بلاصتكم هادشي اللي غادي ندير، ندخل نقلب نسول وديك الساعة غادي نشوف واش غادي ناخذ ولا لا. بالنسبة ل Glow Mask لاش كيصلح، راه كيفتح لكم الشهية au maximum. عرفتو une fois استعملت le produit وتبعتو بالطريقة اللي غادي نقول لكم دابا، تحلوا لي هاد المشاكل vraiment، ما بقاش فيا فقر الدم لا السخفه لا حتى شي حاجة. ولات عندي الشهية راه ما يمكنش، وليت كندور انا كنقلب على الماكله. عرفتو كنتفكر بعدا هذيك la période بالضبط اللي انا كنت ما كناكلش نهائيا، une personne اللي كدور كتقلب على الماكلة وكنكمل les plats ديالي واخا يكون ما عرفتش شحال ال quantité ديالهم كنقدر نكملهم، ودغيا بان عليا النتيجه. والمشكل ديال القولون العصبي وحتى البنات اللي كياكلوا ما كيتزادوش ما كتبانش عليهم كيحرقوا دغيا، راه فيه des ingrédients اللي كيعاونوك باش انك تستافدي من اي حاجة كليتيها، يعني اي حاجة كليتيها غتولي vraiment كتبان لك على le corps ديالك. déjà النتيجة راه غادي تبدا تبان لك من السيمانة الاولى. شوفوا هو انا personnellement فاش كنت تبعت le produit، حيت انا ما كنتزادش دغيا، كانت بانت لي على 10 ايام 12 يوم هكاك. mais sinon كاينين بنات اللي كيتزادوا دغيا اللي كيصيفطوا لينا من السيمانة الاولى كيقدروا يتزادوا 2 كيلو 3 كيلو على حسابك انت وعلى حسب le corps ديالك. هو كتبعي pendant 3 mois، une fois كتوصلي لهداك le résultat اللي انت بغيتي، كتشوفي صافي le corps ديالك عاجبك هكاك كتحبسي. راه ملي كتحبسيه ماشي كترجعي، حيت بزاف كيسولوني عافاك واش الا حبسنا كنرجعوا le corps اللي كنا فيه ولا لا. شوفوا دابا انا شحال تقريبا باش كنت استعملت le produit من 2020 استعملته 3 mois، وصلت le poids اللي بغيت وحبست. كانت جات واحد la période اللي جاني فيها stress وكل شيء، كنت رجعت خليته. ديك الساعة ما كنتش كندير sport نهائيا، انا ما كنتش بنت كنتريني نهائيا حتى العام اللي فات. المهم غادي نعاود لكم على هادشي في الاخر ديال la vidéo. mais في ديك la période صافي كنت وصلت le corps اللي بغيت وحبست. ملي تقطعت لي الشهية رجعت عاودت خديته، وعاوتاني une fois رجعت لي الشهية صافي حبستو وبقيت هكاك لدابا لحد الان ما عمرني رجعت ضعافيت ولا رجعت وصلت لهذاك le poids اللي كنت فيه اللي هو 43 كيلو. يعني une fois غادي تقطعي راه impossible انك ترجعي كيف ما كنتي، غير bien sûr حافظي على الماكلة ديالك تبقى مزيانه وتبقاي تاكلي، واصلا هو déjà غادي يخليك انك تبقاي تاكلي ديك الماكلة اللي غادي يخليك تبقاي تاكليها، بقاي تاكليها حتى ملي تحبسي. mais انا دابا حاليا كناخذو لانه بديت la musculation، وإلا كنتي كتريني راه ما عندك حتى شي مشكل، تقدري تبقاي. تبقاي تستعمليه، بالعكس مزيان، لانه غادي يعاونك انك غيعاونك في la récupération، غيعاونك باش انك تزيدي les muscles ديالك. وهذا الموضوع ديال la musculation غندوي لكم عليه في الاخر ديال la vidéo، bien sûr ديال ال sport غندوي لكم عليه ضروري، لانه من بين الحوايج اللي تبدلوا من 2000، من ديك la dernière vidéo اللي كنت صورت لكم على le poids حتى لدابا، هي انني بديت sport. والحاجة اللي كنصحكم بها وغادي ندوي عليها ضروري في الاخر ديال la vidéo. الا ما كنتيش كتريني، تبعي pendant 3 mois، وصلي le résultat اللي بغيتي وحبسي. شنو تقدروا تاكلوا معاه باش يعطيكم résultat دغيا؟ انا غادي نقول لكم انا شنو كنت كنستعمل معاه في ديك la période فاش دزت من 43 كيلو ل 60 كيلو. كنت كناخذ، كنفطر la plupart du temps بالبيض والشوفان، وفي الغداء كنت كندير مهم اي حاجه، الروز، les pâtes، البطاطا مسلوقه، surtout البطاطا مسلوقة مع اللحم. وفي العشاء كندير les pâtes، كنت دائما كندير les pâtes في الليل. وكثروا من les jus اللي فيهم l'avocat، البنان، les fruits secs والحليب. هادشي je pense هادشي اللي كنت كناخذ. اكثر حاجة صراحة غتخليكم تداوموا عليه هو المذاق ديالو، حيت المذاق ديالو واعر. donc كتهزو معلقه اللي هي déjà كاينه لداخل، scoop من le produit، كتخلطوه soit مع بيرلي، soit مع les jus اللي فيهم الحليب، soit مع الماء، mais de préférence نتوما ديروه مع بيرلي ومع les jus اللي فيهم الحليب. وبالنسبة كتاخذوه مرة في الصباح ومرة في الليل، يعني جوج مرات في النهار. شوفوا البنات، قسما بالله راه une fois غادي تتبعوه بهاد الطريقة اللي قلت لكم، راه impossible ما تشوفوش résultat. نتوما غير تبعوه بهاد les détails اللي عطيت لكم واللي قلت لكم، راه من la semaine الثانية غتبان لكم différence، واخا تكونوا عمركم تزاديتو في le poids. اخر حاجة غادي نجاوب عليها هي البنات اللي كيقولوا لي عافاك واش فيه شي حاجة اللي كضر. شوفوا البنات، انا اخر وحده تسولوها هذا السؤال، واخر وحده تسناو منها انها تجي وتشارك معكم شي حاجة اللي غتكون كضركم في الصحه. راه impossible نجي ونوريكم شي produit اللي انا ما نستعملوش. بالنسبة le produit الثاني اللي هو Glow Rise، اللي هو هذا produit درناه بالنسبة للناس اللي عندهم مشكل في la concentration، مشكل ديال فقر الدم، واللي ما باغينش يتزادوا بطبيعة الحال، لانه هذا يقدر يعالج لك فقر الدم. ولكن الا كنتي باغا تزادي في le poids، الا كنتي ما باغاش تزادي في le poids وعندك مشكل ديال فقر الدم، vraiment احسن solution هي هذه. vraiment غادي تلاحظي، عرفتو هذا Glow Rise، une fois غادي تبداي تستعمليه من la semaine الاولى غادي تبان لك واحد الفرق كبير في l'énergie ديالك. هو كيبوستي لك l'énergie بحال قلتي، ماشي بحال فاش كتشربي القهوة وكتعطيك l'énergie sur place، لا، كيعطيك l'énergie شوية بشويه. يعني فاش ملي غداومي عليه غتلاحظي بانك وليتي كديري les tâches ديالك مزيان، وليتي الا كنتي كتريني غتولي تريني tranquillement. الا كنتي مثلا عندك، مهم ملي كيكونوا عندك بزاف ديال les tâches في نهارك وما كتقدريش تساليهم، وما كتجي فين تسالي la journée حتى كتحسي براسك vraiment fatiguée، une fois غادي تستعمليه pendant une semaine غادي يبان لك الفرق في la semaine الاولى باللي ولات l'énergie ديالك vraiment stable، وليتي tranquille، يعني وليتي كتحسي براسك en forme وقاده ديري بزاف ديال الحوايج. en plus راه كاع les produits بجوجهم، les deux produits، كاع les produits ديالنا في مكونات طبيعية 100%، وكلهم بطبيعة الحال مرخصين من طرف وزارة الصحه. ماشي اي حاجة كترخص من وزارة الصحه، خص vraiment حتى يدوزو من بزاف ديال les analyses ويكونوا les produits vraiment efficaces. بالنسبة ل Glow Rise كتاخديه مرة واحدة في الصباح، جوج ديال سكوبات. déjà les scoops راه غتلقايهم لداخل في le produit. فين تقدروا تلقاو هاد les produits؟ غادي نخلي لكم هنايا numéro واتساب فين تقدروا دوزوا la commande ديالكم، ولا في le site حتى هو نخلي لكم هنا ولا هنا فين تقدروا تدخلوا، غتلقاو كاع les informations على les produits وتقدروا تماك دوزوا la commande ديالكم. ولا الا ما كتعرفوش دوزوها في le site، تقدروا تدخلوا الواتساب وخليو غير les informations ديالكم، غادي يجاوبوكم البنات وغادي يكونفيرميو معكم la commande. وراه حتى كيوصلكم les produits bien sûr عاد باش كتخلصوهم، وكيوصلوكم تقريبا في 48 heures. الحاجة اللي بغيت ندوي عليها اللي هي dernièrement بزاف ديال اللي خرجوا بزاف ديال les critiques على هاد les produits ديال la prise du poids، surtout نتوما عارفين هادوك le genre de produits اللي كيكونوا فيهم les produits chimiques. وبزاف ديال الناس ولاو كيعمموا، كيردوا هادوك les produits كامل، اي produit ديال prise du poids كيردوه انه كيضر في الصحة وما نعرف شنو. المهم بزاف ديال les critiques خرجوا على هاد le sujet. mais اللي بغيت نقول لكم، ما تبقاوش تسمعوا لاي حاجة شفتوها، وخصكم تقلبوا، تشوفوا، تسولوا قبل ما تاخذوا اي produit، قبل ما تتاكدوا من اي information خصكم تسولوا. تقلبوا حتى تاكدوا من l'information عاد باش تيقوها. ولاو كيهضروا على هاد les produits ديال la prise du poids comme quoi كانهم شي حاجة اللي ما زويناش، alors que oui، كاينين des produits ديال la prise du poids اللي vraiment يا ربي تسمح لصحابهم، الناس اللي دايرينهم، لانهم vraiment كيهلكوا لك الصحة ديالك. mais des produits بحال هادو اللي فيهم غير des ingrédients naturels 100% و les ingrédients اللي vraiment اي بنت غادي يفيدوها، فبالعكس هاد les produits خصهم كلشي يهضر عليهم وكلشي يقول بانهم مزيانين ومزيانين la santé ديالك. اصلا عارفه هذاك الاحساس ديال اي بنت باغا تزاد في le poids، وعارفه باللي بطبيعة الحال غادي نقول لكم واحد الهضرة دابا، والحاجة اللي تبدلات فيا من هذيك اميمة اللي كانت قبل لدابا هي انني وليت بنت كنتريني. عارفه بانه احسن طريقه باش انك تزيدي في الوزن هي انك بطبيعة الحال تكوني كتريني، mais en même temps عارفه باللي ملي كتكوني ضعيفة كيكون l'objectif ديالك غير انك تزادي في le poids، وتقدري تزادي في le poids وعاد après تبداي كتريني، لانه كتولي سهلة عليك، ماشي بحال الا كنتي ضعيفة كاع هكا وكتمشي la salle ما كيبان لك حتى شي résultat، surtout الا ما كانش عندك الشهية وما كنتيش كتاكلي، حيت بزاف ديال البنات واخا كيتريني واخا كلشي ما كتكونش عندهم الشهية وما كيبانش ليهم résultat لانهم ما كيكونوش اصلا كياكلوا. ما دخلتش la salle على قبل le corps ديالي ولا باش نبدل le corps ديالي، انا دخلت la salle على قبل الصحة ديالي، لان باش من هنا ل 30 عام ولا 40 عام هذيك la version مني تشكر هاد la version ديال دابا. mais انا en même temps واحد البنت اللي داز من هذاك المشكل ديال النحافه وعارفه شحال كتكوني باغا غير تزادي في le poids، وتقدري تزادي في le poids بطريقة صحية وبهذه الطريقة اللي قلت لك، و après ديك الساعة نتيا ليك le choix واش تكملي في la salle، واش تدخلي la salle على قبل الصحة ديالك وماشي على قبل le corps ديالك. داك le corps ديالك راه غادي توصلي ليه مثلا بهاد le produit. وشوفوا البنات، كان ضروري خاصني ندخل لكم هاد la partie في la vidéo. علاش؟ حيتاش انا je suis très honnête معاكم و je pense déjà راكم كتحسوا بها. اي حاجه زدتها جديدة ولا اي حاجة وقعت ليا في حياتي جديدة راه كنبارطاجيها معاكم، surtout الا كانت غادي تفيدكم. داكشي علاش كان ضروري خاصني ندخل هاد la partie ونقول لكم البنات، الا كنتو كتفكروا في الصحة ديالكم من دابا 30 عام، 40 عام، من هنا غير 20 عام، راه خاصك ضروري تدخلي شي activité physique في la routine ديالك. اي نوع ديال sport اللي كيعجبك انت دخليه في la routine ديالك pour ta santé، وماشي على قبل les apparences physiques ولا على قبل المظهر، لانه المظهر دغيا تقدري توصلي le poids اللي بغيتي ولا le corps اللي انت بغيتي، mais على قبل الصحة ديالك. وكيف ما انا دخلت sport في la routine ديالي، ما كرهتش الصراحة كاع البنات وكاع les followers ديالي اللي متبعيني من شحال هادي واللي شايفيني كيفاش دزت من، المهم شايفين، نتوما شايفين القصة ديالي كاملها، ما كرهتكمش حتى نتوما، وما كرهتش اي بنت متبعاني حتى هي تدخل sport في la routine ديالها. صافي، هادشي اللي كاين. je pense، j'espère نكون جاوبت على كاع les questions ديالكم، و j'espère تكون هاد la vidéo عاوناتكم. j'espère يا ربي نبقى نصور لكم يوتيوب، يا ربي يا ربي. انا راه ما يمكنش، فين ما كنقول لكم غادي نرجع يوتيوب كنضربها بغبره، mais ان شاء الله، ان شاء الله غادي نرجع اليوتيوب. خصني ما نقولش لكم كاع بانني غادي نرجع اليوتيوب، بس صافي ما كنحط لكم فيديو. المهم مرة مرة راه كنجي نطلع لكم، وهذا الشيء اللي كاين. صافي، bye. كنت غنقطع هاد la vidéo، نسيت واحد الحاجة ما قلتهاش لكم. كلكم لاحظتوا واحد الحاجه، واحد التغيير كبير فيا في هاد الشهور الاخرين، وبغيت نقول لكم باللي انا راه ما كنخبي لكم والو، ان شاء الله جاية واحد الحاجه. يلا bisous، bye.